السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الورنيش الملون أو البندر الملون اللي بيترش على العربيات أو البرل بقى أيا كان. إيه هو الورنيش الملون أو البندر الملون، وأنهي أفضل نرش العربية ورنيش ملون ولا بندر ملون؟ وإيه اللي بيميز ده عن ده، وإيه الفرق ما بينهم، وأنهي الأحسن وانهي اللي ممكن نعالج فيه لو حصل لا قدر الله مشكله في الكابينه، وايه يعني اللي ننصح بيه فعلا. الخامات المستخدمه، تنارات سريعه ولا بطيئه، المصلبات سريعه ولا بطيئه، وليه، وازاي نعمل العينه. يعني احنا جايين عربيه دلوقتي اللي بتترش بنظام اللي هو الورنيش الملون او البندر الملون، ازاي نعمل عينه ونختار العينه صح، ولما نيجي نطبق على العربيه ازاي نعمل عمليه البلندنج او السرقه اللي هو التمويه. يعني انا مثلا معايا باب في نص الجنب او باب هيترش فيه مرمى، ازاي اخد اللون على قده الارضيه وبعد كده الورنيش الملون وبعد كده الورنيش وهكذا، وازاي نسيح الحرف لو في حرف او حاجه. يعني ان شاء الله هننقل لكم اللي بالانظمه اللي شفناها واتعاملنا معاها، يعني هم بيفضلوا ايه ويرشحوا ايه وبيتعاملوا ازاي مع الورنيش الملون او البندر الملون، وازاي بيختاروا الالوان. نعتمد على بركه الله ندخل في الموضوع. الورنيش الملون او البندر الملون يا رجاله، في عربيات بتنزل من المصنع بتاعها الالوان بتاعتها قويه، الالوان يعني التاثير اللي فيها عالي، عميقه شويه، مش من السهل ان اللون يجي بمجرد ميتاليك او تعمل اللون ميتاليك وترش ورنيش على طول. يعني احنا عارفين العربيات في المصنع عباره عن صاج، فوق الصاج في برايمر، وبعد كده طبقه مثلا احمر ميتاليك، وبعد كده الورنيش. تمام كده اهو. بتنزل بقى السوق اللون ده ما بيعرفوش يجيبوه، او هم في المصنع بيرشوه فوق الاحمر ده حاجه اسمها بيرل، وبعد كده ورنيش، او بيرشوا مكان البيرل ده ورنيش ملون على طول. ولكن اللي تواصلنا معاهم في المصنع بيقولوا في المصنع مفيش حاجه اسمها ورنيش ملون، في المصنع ما ينفعش يحطوا طبقه لون على الورنيش، الورنيش اللي بيرشوه بيكون صافي، والدهانات اللي تحت عباره عن دهانات. انما في الانظمه الدهانات الكلام ده عالمي على مستوى العالم، مش كلام على اي شركه معينه، لا، انظمه دهانات عالميه بتلون بقى الورنيش، بيجيبوا الورنيش ده يحطوا له كميه معينه من اللون او البيس كوت. طيب دلوقتي جت لنا العربيه احمر، والاحمر ده مش نافع ان هو يجي عباره عن يعني فيلر، مثلا بطلنا فيلر ونرش الاحمر المتمك ونرش ورنيش، لا، بيعملوا ايه؟ بيجيبوا العربيه اللي لونها احمر دي، هنفرض ان هو جنب لونه احمر، بيرشوا الجنب كله ارضيه زي ارضيه طوبي مثلا. تمام كده. بعد ما بيرشوا الارضيه الطوبي بيرشوا فوق منه بقى ورنيش ملون، بيجيبوا الورنيش وبيزودوه شويه يعني احمر مارون كده مثلا، يعني على اللتر تقريبا بيكون 3 جرام 4 جرام 5 جرام، ويدوا الجنب وش ورنيش ملون ووشين ورنيش ملون او 3، وبعد كده ورنيش صافي. وفي شركات تانية تقول لا، احنا بندي الارضية الطوبي دي وفوق منها بندر ملون وبعد كده ورنيش. نوضح بردك القصة، نشوف الانظمة دول بيتعاملوا مع الحاجات دي ازاي. في سيستم يقول لك انا بشتغل بندر ملون، وفي سيستم يقول لك انا بشتغل ورنيش ملون. هنشرح بقى ده بيشتغل ازاي على العربيه، وازاي بيعمل سبوت ريبير او بيعمل عمليه البلندنج، وده بيعملها ازاي. اي شركه بقى ما بدون ذكر اسماء، احنا بنقول لكم الشركات اللي اتعاملنا معاها وشفناها بتتعامل مع المواد دي ازاي، وازاي بيظبطوا اللون. بصوا يا رجاله، البندر، اللي مش عارف البندر، احنا عارفين الوان السيارات بتاع البويات لما بيجي يخف اي لون، يعني في حاجه معاه في معظم الالوان بتخش، اللي هو البندر الشفاف، اللي هو زي البليندنج ده، اللي هو احيانا بنستخدمه زي البليندنج، اللي هو البندر او البيندر الشفاف.
اللي هو بنعمل بيه عمليه التمويه او عمليه السرقه. هما الارضيه عندهم واحده، يعني شركه واحد مثلا، شركه اتنين، ايا كانت بقى الشركه دي او الشركه دي، سيكنز، جلازوريت، كابسي، كروماكس، ديبول، مش عارف، ايا كانت الشركه. شركه واحد مثلا تقول لك ايه، انا دلوقتي جالي عربيه، هنحكي لو هي عربيه كامله وهنحكي لو هي هتعمل مرمى. جاله العربيه اللي هي الاحمر اللي محتاج يعمل فيها البندر الملون، جاله اللون اهو محتاج يرش جنب، بيعمل ايه؟ بيجيب اللون، بيظبط اللون على قد ما يقدر. ظبط اللون، الارضيه مثلا بيكون لونها احمر طوبي، تمام كده اهو، بيرشوا بقى الاحمر الطوبي على الجنب. وبعد كده بيجيبوا البندر الشفاف، البندر الشفاف، الالوان دي كلها بيس كوت يعني الوان مط. احنا عارفين الدهانات بتاعت العربيات في حاجه اسمها اكريليك اللي هو البويات الساده احمر بيلمع، وفي حاجه اسمها بيس كوت اللي هو احمر مطفي ميتاليك، وفوق منه ايه؟ طبقه الورنيش او الكلير كوت الشفافه اللي احنا بنتكلم فيه ده الوان بيس كوت يعني مط وبعد كده طبقه ورنيش. طيب هو دلوقتي جاب طبقه الميتاليك بتاعته الاحمر الطوبي ده بيرشه بعد فوق الفيلر بقى، بعد ما نبطن فيلر والكلام ده، فوق بقى الاحمر الميتاليك ده بيجيب البندر الشفاف بنسبه معينه من اللون الاحمر اللي هو من نفس درجه ده، ما مش معقول هيجيب يعني ازرق، لا بيكون احمر من نفس التركيبه او نفس الاحمر اللي هينزل هنا اللي هيظبط بيه اللون. بيزودوا على ايه بقى؟ على البندر، تمام كده اهو. يقوم راشش هنا بقى على العربيه كده هون، لا ما بيرشش على العربيه كده على طول، امال ايه؟ بيكون معاهم اكتر من عينه، الثلاث عينات دول رشوهم احمر، بيكون معاه عينه رشها احمر طوبي وعينه احمر طوبي وعينه احمر طوبي، الثلاثه بيرشوهم زي بعض، الثلاثه بيرشوهم زي بعض طوبي. بيجي بقى في واحده من دول بعد ما بيرش الطوبي بيجيبوا لزقه زي دي كده مثلا، بيلزقوها على الثلاث عينات، على الثلاث عينات بعد ما رش الطوبي يقوموا رشين عينه منهم وش بندر ملون اللي هو ايه؟ الشفاف، البندر الشفاف اللي زي الورنيش، يرشوا عينه منهم ايه؟ بندر ملون، بندر ملون. وبعد كده يجيبوا العينه دي بقى يدوها وشين فوق اللي هو البتاع الاسود فابيض دي، او دي مش ضروري ولكن في انظمه يعني لاجل الامانه من الحاجات اللي اتعاملنا معاهم بيقولوا يعني اعملوا الطرق ديت. ده كلام الدعم الفني، يعني احنا بنقول لكم بس يا رجاله. دي رشها وش واحد بندر فوق اللون، الثلاثه خدوا ارضيه طوبي زي بعض. دي مختلفه شويه، احنا على سبيل المثال دي اصلا ده عينه اللي لقيتها عندي كده اهو، ولكن الثلاثه بيترشوا احمر طوبي مط، تمام كده زي بعض، ده نفس عدد الوشاش. دي بتاخد وش بندر ملون وش واحد، ودي بتاخد وشين بندر ملون، ودي بتاخد ثلاثة او وشين ونص، ثلاثة مثلا، ثلاثة وش. وبعد كده بيردوا الثلاث عينات دولت ايه؟ كلير كوت او ورنيش، تمام كده هون. طيب بيمسكوا بقى الثلاث عينات دول بيقارنوهم بالعربية، انهي لون فيهم مقارب للعربية. العينة رقم واحد يحطوها على العربية كده اهو على اللون الاصلي بتاع العربية، هي دي اللي مقاربة مثلا، هي دي اللي واخدة كام؟ اللي واخدة 3 وشاش. يقوم جايين على العربية، يدوا بقى الطوبي ده كام وش؟ وش ولا 2 ولا 3؟ 3، زي ما دي سطرت وجابت درجة اللون من 3 وشاش بندر ملون او بيندر ملون، بيبدأوا ان هم يدوا العربية 3 طبقات بيندر ملون. وممكن وهم بيرشوا البندر الملون ده بيجيبوا بردك لزق من ده كده اهو على جنب القطعه اللي هم بيرشوها، بيرشوا الجنب مثلا جنب ايه؟ على الازاز او على حرف الاكسدام او اي حاجه، بيلزقوا قطعه من دي كده اهو. بعد ما يخلصوا الطوبي يقوموا لازقين ايه بقى؟ لازقه كده اهوت جنب الازاز مثلا او جنب القطعه اللي هيرشوها ايه؟ بيندر ملون. يدوا الوش الاثنين الثلاثه، يقوم جايبين بقى اللي واخده 3 وشاش يقارنوها بايه؟ بديت، يقارنوها بدي نفس الدرجه. ويفضل كمان بعد ما يدي اول وش يبص، لا لسه ما جابتش لان فعلا محتاجه 3 زي، يدي تاني وش يقوم باص، ده احنا بنتكلم على البندر ملاو اهو الطوبي خلاص، يقوم مد التالت بص تمام كده جمعت صح، يقوم راجع ايه؟ ينزل بعد كده بقى بالكلير كوت
او الورنيش يدي عليها كلها. ميزه بقى البندر الملون ده ايه؟ لا قدر الله مثلا وهو بيرش دلوقتي البندر الملون، تمام كده، هون في حاجه اتجرحت معاه، اتجرحت، بيعمل ايه هنا بقى؟ هنا علاجها سهل، ان دي بويه مط، سهل ان هو يصنفرها ويرجع يعفرها ارضيه تاني ويديها ايه؟ الوش او الوشين بتوعها البندر الملون، وبعد كده يدي الورنيش. ده مميز في كده. طب نظام المرمات بتاعهم بقى بيعملوا ايه؟ لو هو مثلا معاه رفرف امامي وباب ورفرف خلفي، بيعملوا ايه في النظام دوت؟ في النظام ده اللي هيترش وده هيترش، يقول لك خد ده سرقه او عمليه بلندنج. ازاي؟ بتعمل نفس العينات، تختار اللون والارضيه، خلاص انت كده جاهز على الرش. ادي الفيلر بتاعك، ده متبطن فيلر وده متبطن فيلر، بتاخد ده وهتاخده طبقه بلندنج، هتاخده جزء كده لون وبعد كده جزء بندر ملون وكله ورنيش. طيب ازاي؟ مهم جدا بقى ادام هتشتغل في المرمات دي المصلب اللي انت تشتغل بيه يكون بطيء. يعني مش ضروري، ولكن بعض الانظمه بتقول كده، هنقول ان شاء الله ليه. طيب التنارات اللي انت تشتغل بيها بطيئه في المرمات ديت. طيب ايه اللي بيحصل بقى هنا؟ بردك نفس الكلام، بنرش العينات ونختار اللون وكل حاجه، بننزل بقى على بعد ما نطهر وننفض على الجزء ده كده لغايه هنا اهو، كده اهو الاحمر اللي هو الطوبي اللي هو الارضيه اهو، لغايه هنا بالظبط كده اهو. ادينا الارضيه الوش او الوشين بتوعنا جمع، بقيت الرفرف سليم. طبعا قبل ما تنزل ده ممكن تنزل بالبلندنج او البيندر. عارفين انتوا البلندنج او البيندر؟ قبل الشغل، قبل ما تنزل باللون، معلش، قبل ما تنزل باللون بتنفر وبتطهر، تنزل على الباب ده بايه؟ ببلندنج او بيندر، عشان خاطر يقلل لك من حدوث الحرف او الخشانه. وده مشروح في حلقه لوحده، ايه هو البلندنج او البيندر بالتفصيل. بننزل على الجزء ده بلندنج او بيندر. طيب بعد كده بنرش هنا كده بقى ايه؟ الطوبي اللي هو الارضيه، مش البيندر الملون، لا بننزل بالارضيه لغايه هنا اهو. طيب رشينا اول وش ارضيه وتاني وش ارضيه، البندر الملون بقى بنرش لغايه الجزء ده ابعد، بتبعد مسافه ابعد، وما تروحش عند اخر الرفرف ولا بالارضيه ولا بالبندر الملون، عشان لو رحت عند اخر الرفرف هيعمل لك فرق مع الشنطه ويعمل لك فرق مع اللون مع الاكسدام، لان البندر الملون او الورنيش الملون كتره بيغير في اللون. هو اي نعم شفاف وواخد كميه صغيره من المارون او كميه صغيره من اللون، ولكن بيأثر برضه، بيعمل صبغه، كتره بيعمل صبغه. فادي اخرنا بالبندر الملون، ادي اول وش، ادي تاني وش بنبعد مثلا 5 سم، ادي تالت وش، تمام. بعد كده بقى بنعمل ايه؟ بعد كده هون ممكن بقى لو معاك تجريء او مش ضروري التجريء، كده كده انت اصلا نزلت بالدهان بتاعك جوه. ويفضل لو انت بترش بالشغل ده يبقى الجنب ده هو ده اللي ناحيه الشفط، بحيث ان وانت بترش الشفط بتاعك يكون متجه الناحيه دي، بيروح كده هو، ما يروحش على اخر حرف الرفرف. مفهوم ده يا رجاله؟ وممكن ترش، اهم حاجه في الكلام ده كله ترجع للدعم الفني بتاعك. احنا بننقل لكم بننقل الصوره بالنسبه لكذا سيستم بيشتغلوا ازاي، يعني بنحاول على قد ما ربنا بيقدرنا بنجمع لكم المعلومات ونحطها لكم يعني في فيديو كده الحمد لله يكون سهل. ترش الارضيه الاحمر وتخلص ارضيتك، وقبل ما تنزل بالبندر الملون تنزل بالبلندنج وبعد كده بالبيندر الملون. ليه؟ وظيفه البلندنج او البيندر وهو طري وهو حنين بتكون وظيفته ليه؟ بيستقبل بقى الحبايه، يستقبل مش عارف ايه، ولكن السيستم بيقول لك لا، انزل بالبندر الاول وبعد كده انزل بالطوبي وبعد كده بالورنيش الملون. البندر الملون او الورنيش الملون عادي. نزلت انت بقى بالبندر الملون، تبدا بقى كله ايه؟ تاخد كله ورنيش كلير كوت، الوش والوشين بتوعك وشين محترمين، وتسيب فلاش تايم، مهم جدا ده. طيب في انظمه بقى، في انظمه تقول لك على الطوبي ده حاول تحط في اول وش ايه؟ 5 أو 10% مصلب. ليه؟ علشان خاطر بيحسن عمليه الالتصاق او الادهيشن بين الطبقات. ليه؟ احنا عارفين طبقات البيس كوت
كل ما كترت كل ما بتضعف الالتصاق. فبيقول لك شويه المصلب دول بيحسنوا التماسك وما يخلوش الطبقه دي تبقى عباره عن طبقه هشه او طبقه اسفنجيه خفيفه، لا يخليها قويه. فيفضل اللي انت في اول وش او ممكن في الوشين حسب الدعم الفني بتاعك، لان اصلا البندر الملون بيغير في اللون سنه. اللون ده انت لو تاخد بالك منه هتلاقيه اصلا ملوش علاقه بالعربيه، اللي بيخلي اللون ده يظبط مع العربيه هو البندر الملون او الورنيش الملون، ليه بيكون عباره عن حاجه زي الطوبي. الكلام ده مش في الاحمر بس، ده في الاحمرات والازرقات واي بقى كان اللون حسب ما الشركه المصنعه للون بتقول لك اشتغل بيه ازاي. فانت بتشتغل في الاول في الاخر برضك تخليك تبع السيستم. بتشتغل بقى انت رشينا البندر الورنيش. طيب معانا بقى بعد ما رشينا الكلير كود بتاعنا ادي القايم. احنا ما خدناش القايم كله، ما خدناش القايم كله. ايه اللي حصل بقى؟ اخرنا بالورنيش كان هنا اهو عادي جدا، بتنر فيد اوت او تنر تسيح، بتسيح الحرف. مفهوم ده يا رجاله؟ انت كده خدنا الجنب كله ورنيش مفيش اي مشاكل. هيكون في اختلاف هنا بقى في المصلبات اللي هي المصلبات البطيئه، هتكون مميزه مع الورنيش الملون زي ما هنشرحه ان شاء الله دلوقتي. الموضوع المصلب البطيء السريع مش هيكون ضروري في القصه دي، هو هيكون مهم في الورنيش الملون، لان الورنيش هنا انت خلاص بتقفل بيه الطبقه كلها، بتنزل ورنيش وعملت تنر المرمات بتاعك مفيش اي مشاكل. طيب احنا الحمد لله كده خلصنا القصه بتاعه البندر الملون. على بركه الله ندخل في الورنيش الملون بقى بيشتغلوا بيه ازاي. ادي شركه واحد بتقول لك اشتغل بالنظام ده. طب شركه اتنين بقى نفس القصه ولكن في بعض الاختلافات البسيطه. بتقول لك ايه؟ هم لغايه الارضيه متفقين، هو على فكره اللون واحد، ده بيوصل بالنتيجه صح وده بيوصل بالنتيجه صح، ولكن السيستم ده ليه سكه والسيستم ده ليه سكه تانيه. ازاي بيشتغلوا بقى السيستم دوت؟ نفس الخطوات هي في كل حاجه، في اختيار اللون مفيش اي مشاكل. لكن يقول لك بقى ايه؟ انت خلاص سحقت الفيلر وبطنت الفيلر، معاك نفس الجنب ده، معاك نفس الجنب دوت. يقول لك بقى ايه؟ نرسم كده العربيه، ادي الرفرف الخلفي وادي الباب وادي الرفرف الامامي. ده متبطن فيلر، ده متبطن فيلر، وده هيتاخد عمليه البلندنج او عمليه السرقه زي ما السيستم بتاع الدهان بيقول، مش احنا اللي بنقول. لو السيستم بيقول لك مفيش بلندنج يبقى مفيش بلندنج، اتبع الدعم الفني هو ادرى باللون. طيب بيقول لك ايه بقى السيستم ده؟ بيقول لك، وده على فكره هيكون ليه في المرمات مختلفه شويه، بيقول لك رش الارضيه طوب بعد ما تبقى ما تطهر وتنفض، انزل على ده بلندنج او بيندر الجزء ده. بعد كده رش الطوبي بتاعك لغايه هنا اهو زي ده بالظبط، هو الطوبي وكل حاجه. رشيت انت الارضيه بتاعتك الوش والتاني، مثلا جينا بالوش التاني لغايه ان هو على البلندنج، ده بقى طوبي وده الاحمر اللي هو المجمع الاصلي بتاع العربيه. عملت انت العينه طبعا وواحده وش واثنين وثلاثه، وبتجيب تقارن بالعربيه وحاطط ايه لازقه بردك زي ديا كده اهو جنب العربيه، عشان اول ما اللون يجمع تبدا اللي انت تجيب الايه مثلا جمعت من وشين يبقى تجيب تبص على الوشين وهكذا. حاول ان انت كل وش تبص على العربيه. طيب نزلنا باللون. بعد كده مش بندر ملون بقى، بيجيب الورنيش الملون او التنتد كلير اللي هو الكلير كوت، الورنيش الشفاف. يجيب الورنيش الشفاف ويخفه بمصلب بطيء، مش مصلب سريع، مصلب بطيء. بيكون معاه مسدسين، يقول لك يكون معاك مسدسين. يجيب الورنيش ويضيف له المارون اللي اتضاف هنا، هنا بقى الاحمر بتاعه ايه بيضيفه على الورنيش. مفيش بندر ملون، مفيش بندر ملون، ودون محتاج شويه ايه يعني مش بنفضله بصراحه، وهنقول بردك ليه. طيب بتضيف بقى البندر المارون على الورنيش الملون ويبدا يرش ايه في ده بقى. في كذا سيستم، في سيستم يقول لك رش الورنيش الملون لغايه هنا اهو بالمسدس اللي فيه الورنيش اللي عليه الصبغه اللي هو المارون، ويكون معاك مسدس تاني فيه ورنيش شفاف ترش بيه الجزء ده.
تلحم الاتنين في بعض. ادي الورنيش الملون جه لغايه هنا اهو، يكون معاك ورنيش، ادي انت رشيت ده اهو لغايه هنا مثلا، ما بتروحش بالورنيش الملون لغايه هنا، يكون معاك ورنيش في ورنيش شفاف ومسدس تاني ترش بيه الجزء ده، ترش بيه الجزء ده كده اهو. تمام كده اهو. طيب ليه بقى المصلب وهو بطيء عبال ما ترش ده وتجيب المسدس التاني وترش، المصلب بطيء مش هيكون المسام بتاعته قفلت، هيلحقوا ان هم يندمجوا ببعض، غير لما يكون المصلب سريع والتنر سريع، مجرد ما هترش ده هتيجي ترش ده هتلاقي حصل هنا اوفر سبراي وخشانه، انما لما يكون بطيء هيندمجوا مع بعض ويسيحوا مع بعض بسرعه. طيب بعد ما رش القصه دي بردك وش تاني، يجيب الوش التاني يرش هنا اهو على قد كده، يقوم جايب الورنيش التاني يرش بالورنيش الشفاف، يكمل الجزء ده واخد ورنيش شفاف، لانه لو خد ورنيش كامل ملون زي ده هيفارق لون مع ايه؟ مع الاكسدام والشنطه وهكذا. بيرش الورنيش الشفاف، وادي القايم بيجي بالورنيش لغايه هنا اهو وبيسيح الحرف ده بتنر فيد اوت او تنر مرمات. ده سيستم. في سيستم تاني من بتاع الورنيش الملون يقول لك اشتغل، انت رشيت الارضيه قبل ما ترش الورنيش الملون، رش الورنيش الصافي الكلير كوت على الجزء ده الاول. يقول لك خد الجزء ده كلير كوت ورنيش الاول قبل ده، وبعد كده رش الورنيش الملون. ادي كده اول وش اهو، تمام كده اهوت. وبعد كده رش بعد ما ياخد الفلاش تايم بتاعه او الفلاش اوف، رش الورنيش الكلير كوت تاني وش بقى، وبعد كده رش دوت وش كده. تمام خلاص. طيب النظام بقى ده او النظام اللي هو الاولاني اللي بيرش ده الاول، الاتنين في منهم بيقول لك ارجع بعد كده اديها كلير كوت، وفي اللي بيكتفي بان هو خد الجزء دون ورنيش والجزء ده بندر ملون، ولكن الافضل انك تديها كلها ورنيش كلير كوت صافي. ليه؟ لا قدر الله في حاجه رذاذيه عايز تسحقها او حاجه، ممكن وانت بتسحقها الورنيش الملون ده هو مش هيبان ان شاء الله، ولكن ممكن ولكن بقى والحرف طبعا بتسيحه. الافضل بقى هنا في القصه دي يعني زي ما قلنا البندر الملون لو في حاجه كشفت بتبدا اللي انت الكلام ده ان شاء الله هتلاقوا ليه فيديوهات عامله هنسيبها لكم في التعليق المثبت، ازاي نرش اللي هو البندر الملون دون اللي هي الطبقات الثري كوت اللي هي الملونه دي. طيب الورنيش الملون لا قدر الله بقى واحنا بنرش الورنيش الملون اول وش لقينا فيه مثلا تسييله، مشكله لازم انت واخد بالك، تسييله حصلت اهي، رذاذايه جت، مش عارف في ترابايه جت، هتعالجها ازاي؟ لو هي بندر ملون هيكون سهل انك تصنفرها وتعفرها شويه بندر من جديد، وبعد كده تديها البندر شويه لون يعني، وبعد كده البندر ملون. طب دي بقى اهي حاجه لطشت اهي او حاجه محتاجه، ولا ده ورنيش مش هينفع يتصنفر، فبتبقى يعني مشكلته في كده. واللي عنده اي اضافه في الكلام ده بيعرف يتعامل مع الحاجات دي يبلغنا، ولكن هي لو فيها مشكله في التنتد كلير او اللي هو الورنيش الملون ده، فعلا بتبقى موضوع. وعلشان خاطر كده اللي بننصح بيه والافضل البندر الملون. وهنا طبعا يعني يفضل بقى ايه انك تدي وش ورنيش في الاخر، وبرضك نفس القصه بتدي من 5 ل 10% مصلب هنا او هنا. يشترط انك ترجع للدعم الفني في كل الخطوات وفي كل حاجه. المصلب في شركات بتقول لنا ضيفوا من 5 ل 10% مصلب، هم بيقولوا كده، بيدونا الجرانتي او الضمان على كده. بنرش الماده هو عارف ان مش هيحصل حاجه، بالعكس ده هيحسن الالتصاق. بص ادام الدعم الفني قال لك على حاجه هو دارسها وعاملها في المعمل، ولا قدر الله في اي حاجه هو ملزم يتحمل المصاريف كلها، هو ملزم بالشغل. ليه؟ هو مديك ضمان، هو مش مديك ضمان كده، بل هو جرب الموضوع ده بيكون افضل واحسن يعني. وطبعا هنا بعد ما بترش الورنيش بتحاول بقى تتوصى بيها طبعا في السخن، لان طبقات دهان كتيره جدا. السخن ده من اهم الحاجات في العربيات الرجاله، السخن الحراره ده من اهم الحاجات في الرش، سواء 2 كوت او 3 كوت. السخن ده هو ده اللي بيجفف الدهانات فعلا. يعني في ناس بتشتكي بتقول انا باجي اسحق ولما على العربيه بلاقي مكان الصنفره، الاقي مكان التلميع، الاقي مكان مش عارف ايه، الاقي الورنيش بيتجرح بسرعه، الاقي الورنيش بيقشر وي مش عارف ايه الكلام ده كله. يعني بننصح ولكن ترجع للدعم الفني، تحط لو انت بترش بسكوت على اول وش على الفيلر ممكن تدي من 5 ل 10% مصلب، او تاني وش لو هو ب 3 كوت يعني
ولكن بشرط انك ترجع للدعم الفني السخن. ادي العربيه سخن في الكابينه، حراره مهمه جدا. السخن ده هو اللي بيخلي لك الورنيشه تعصب ويخليها لك تنشف. في ناس تقول انا هبيت العربيه في الكابينه واجي تاني يوم اخدها. اللي يدي حراره للعربيه لو خدت النص ساعه او ال 45 دقيقه زي النشره الفنيه افضل، وطلعت دي افضل من اللي يبيت عربيته في الكابينه ويجي تاني يوم ياخدها الصبح. اللي تاخد حراره احسن، حراره 60 70 80 90 حسب النشره الفنيه للمنتج. الحراره هي اللي بتخلي الورنيشه تصلب فعلا وبتقويها. وحتى لو اديت حراره ما يفضلش انك تصحى وتلمع تاني يوم، خليها بعد اسبوع او بعد 3 4 ايام لو خدت حراره. اما لو ما خدتش حراره انت المفروض تصحى وتلمع بعد شهر حتى تكون نشفت من الشمس وكلام من ده. واهم حاجه الحراره في الموضوع ده يا رجاله. الحمد لله الموضوع بفضل الله كده تمام. يعني على قد ما ربنا قدرنا رجاله، يعني جمعنا لكم كده الكلام بتاع معظم الشركات اللي بتشتغل بالموضوع دون. كل سيستم بيكون ليه نصايح وكل سيستم بيكون ليه يعني الحمد لله. اللي عنده اي اضافه يسيبها في التعليقات. ان شاء الله هتلاقوا الفيديوهات عملي رش للكلام ده، هتلاقوه باذن الله في التعليق المثبت او علامه اي. ما تنسوناش في الدعاء، ما تنسوش تدعوا لامواتكم وامواتنا وجميع اموات المسلمين. كان معاكم اخوكم احمد جمال، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.